يا جماعة في فكرة مشروع بالنسبة للشباب اللي في القرى. فكرة المشروع ده في حد فعلا عامله من المعادي، أستاذة فاضلة عاملاه من المعادي، وطلعت على قناة من قنوات أستاذ محمود سعد. ممكن تخش على اليوتيوب وتشوفها. تمام. وهسيب لكم اسم الفيديو على الكومنتات إن شاء الله. فكرة المشروع اللي هي إعادة تدوير شجر الموز بالنسبة لشباب الأرياف اللي بتقول مفيش شغل والدنيا معاهم، وبالنسبة للشباب ده حتى عاملة المشروع ده في الصعيد في سوهاج، اللي كل شباب الصعيد بيقول لك مفيش شغل وعمالين يتكلموا ان مفيش شغل وسايبين البلد. انا عايز افهم ايه المشكله لما مجموعه شباب محترمه تتجمع مع بعض في سوهاج او في اي ارياف وتعمل اعاده تدوير لمشروع الموز دوت. ده بيطلع منه بتاع حوالي 6 7 منتجات. يعني بيطلع منه سماد سائل، وبيطلع منه ورق كرتون وورق عادي وخشب ارو وخشب عادي، يعني لدرجه اللي هي بتصدر بره خارج مصر. اللهم بارك، احنا ما بنتكلمش على حاجه، هي بتصدر خارج مصر كمان. يعني بتصدر لليابان وبتصدر بره مصر وبتعمل وعامله مصنع جميل جدا وفيه ارباح يعني فوق الوصف. لدرجه ان المخلفات اللي بتترمي هي بتقدر ب 120 مليون طن مخلفات من الموز بتترمي في الزباله. كل اللي هي بتاخده مش عارف 3.5 طن تقريبا بس هي اللي بتعيد مخلفاته، اما الباقي بيترمي. ليه الشباب المحترم اللي في الارياف بدل مثلا ما بيسافر بره البلد؟ ده النهارده عشان تسافر بره البلد مش عايز لك اقل من نص مليون جنيه عشان تسافر بره البلد، وبتتغرب وممكن تسافر بطرق غير شرعيه. ليه مش يعني ما يتجمعش مجموعه شباب، 10 شباب مثلا، وفي شباب متعلم في القرى ديت مهندسين، وفي متعلمين كتير جدا يعني يكونوا نفسهم ويروحوا للمحافظ ويقعدوا معاه ويديلهم حته قطعه ارض، ويعني ويكونوا فلوس بدل ما يسافروا بره البلد ويتغربوا، ويعني ويطلع عينهم ويعملوا مشروع زي دوت داخل البلد يكسبوا منه مليارات الجنيهات ومليارات الدولارات. انتوا مستوعبين يعني ايه 120 مليون طن بيترمي في الزباله من اعاده تدوير شجر الموز يا جماعه؟ يا ريت تخشوا على القناه على اليوتيوب وتشوفوا اعاده التدوير بتاع شجر الموز وشوفوا كم منتج وشوفوا كلامي صح ولا لا. ويا ريت تحبوا بعض وتتجمعوا وتعملوا فكره زي دي، هتفرق قوي مع شباب القرى. تحياتي للجميع.